بسم الله الرحمن الرحيم. الفيديو ده يعني حلو جدا وله انعكاس على بق المريض، يعني حاجة هتكسبك حلو لما تتبع التعليمات الموجودة فيه. هو هنتكلم على clinical significance of oxygen inhibited layer during composite restoration. during يعني أثناء طبخ أو تصليب أو آه، بلمرة الكومبوزيت في الاكسجين. لو لمس اي سطح من جزء من الكومبوزيت بيعمل له انهبيشن، بيعمل له عمليه ايه؟ انهبيشن. محدثكم استاذ دكتور ناجي عبد السميع، وكيل الكليه للدراسات العليا والبحوث باحد الكليات الجامعات الخاصه السابقه. بالنسبه لل الاكسجين انهبيتد لاير ديت could be beneficial and could be destroy. يعني ممكن تكون تعمل ديستراكشن وممكن تكون لها فوائد. امتى تعمل ديستراكشن او يكون لها دروباكس؟ في حالات الكيميكال كيور كومبوزيت. لما باجي اعمل كيميكال كيور، يعني الكومبوزيت اللي هو هيتصلب كيميائيا، الكومبوزيت ده بيجي على هيئه تو كومبوننتس، والدنتست هاف تو ميكس زين بيفور يوز. الدنتست بيخلطهم قبل الاستعمال. هو طبعا استعماله دلوقتي قل خالص، بس ممكن نستعمله في حالات الكور بيلد اب لما كنت هعمل بوست كراون، يعني ما زال له استعمال. طيب في الحاله ديت لما انت بتخلط الكومبوزيت، لو دخلت اير بابلز كتيره او قليله حتى خالص، ده يعتبر عيب خطير قوي في الكيميكال كيور. الهواء لما بيخش داخل الكومبوزيت، الهواء فيه اكسجين، والاكسجين ده واحد من البوليمرايزيشن انهبيتور اللي بيعمل، يعني الحاجات اللي بتوقف عمليه البلمره، بتمنع عمليه البلمره. الاكسجين واليوجينول طبعا والميه وفي كيميكال ماتيريال كمان اللي هو الهيدروكينون، كل دول انهبيتورز. فلو الاكسجين دخل هيمنع ان الكومبوزيت اللي حوالين الهواء ده اللي يتصلب. يبقى بعد كده هيبقى الكومبوزيت مليان باير بابلز. الاير بابلز ديت ستريس كونسنتريشن زونز، مناطق لتركيز الاجهادات، فيؤدي الى كسر الكومبوزيت عند قوه اقل من القوه الحقيقيه، يعني يعمل ويكنينج. الانكيورد كومبوزيت كونتين ريزيدوال مونومر. المونومر ممكن يحصل له ليكج، يعني اليوشن، ويطلع يتسرب ويخش من التانتيبيول ويصل الى البلب تيشو هنا ويعمل اريتيشن. ولذلك الكومبوزيت الكيميكال كيور كان يوصف بان هو ايه؟ بالب كيلر. طيب هل بقى، طيب لو في حاله اللايت كيور، في حاله اللايت كيور لا، ده الاوكسجين انهبيت دي تعتبر ميزه، ان ادفانتج، and the dentist have to make use of this benefit. والدنتس علينا يستغل الايه؟ الطبقه ديت. نستغلها في ايه؟ ان لما في الكيميكال في اللايت كيور انا بعمله لايرنج على هيئه طبقات، لان الماكسيمم ديبث اوف كيور زي ما هو معروف يعني اراوند 2 ملم. لو زاد عن كده ما بيحصلش بوليمرايزيشن، اللي هو الديب سلير ما تحصلهاش ايه؟ الديب سلير ما يحصلهاش بوليمرايزيشن. طب المهم، طيب يبقى الطبقه الاولى اللي حطيتها السطح بتاعها مش هيحصل له كيورنج. طيب لما اجي احط طبقه انذر لير 2 ملم تانيين، هيمسك ازاي في الطبقه الاولى اللي اتصلبت خلاص؟ ما هو الطبقه الاولى اللي اتصلبت سطحها لم يتصلب بعد، وبالتالي لما يجي يتصلب هيبقى ماسك في الفيرست لير ويمسك مع السكند لير اند سو اون، وكل الطبقات لحد ما نصل الى السطح. يبقى دي تعتبر ميزه في اللايت كيور في الليرنج ايه؟ تكنيك اللي هي الاوكسجين انهبيتد لير، علينا ان احنا نستغلها. طيب بعد كده طبعا يعني في بعض الدنتست يقول لك نحط بوند ما بين الطبقات وبعضها البعض. ده خطأ خطأ خطأ. ليه؟ لأن البوند بيبقى هو اللي هو عباره عن ايه؟ اورجانيك ماتريكس بتاعت الكومبوزيت، فانا زودت الاورجانيك ماتريكس فبالتالي ما فيهاش فيلر، فهعمل ايه؟ ويكننج للكومبوزيت اللي هي في اللير. ما احطش. حتى بعض الدنتست برضه يقول لك ان انا علشان الانسترونس بتاعت اللي بعمل بيها شيبنج وكوندنسيشن للكومبوزيت اغمسها في بوند، يعني علشان ما تلزقش في الكومبوزيت. لا غلط برضه. لو ده هيزود الماتريكس ويقلل، يعمل ويكن للكومبوزيت. نروح بقى على الايه؟ تاثير الاوكسجين انهبيت لير على الهاردز بتاع الكورد كومبوزيت. بعد ما بخلص الليست لير اذا كنت بعمل له ليرنج، او الكيميكال كيور برضه السطح بتاعه، فالسطح هنا اذا كان كيميكال كيور او اذا كان لايت كيور، السطح برضه نفس الشيء هيبقى ملامس لايه؟ يبقى في اوكسجين انهبيتد لاير ديت لو ما حصلهاش كيورنج هتبقى الريزستنس بتاعتها للابريجن از فيري ويك، فيحصل ابريجن للسوبرفيش السطح الكومبوزيت، يبقى مور رفر، ياثر على الجلوس
ويعمل ويكننج للكومبوزيت كمان، يعني ياثر يبقى على الاثيتكس وعلى الهاردنس، فبالتالي يحصل له ابريجن، يبقى اسرع في الابريجن. طيب يبقى ازاي بقى اتجنب الحكايه ديت؟ اتجنبها بان انا اعمل ايزوليشن للسيرفس، اعزل السطح، اجيب حاجه ايه تعزله، احطها عليها يا اما سيلولوز ستريب، او احط حاجه اسمها اوكسي جارد اهو، بيتشرى كده جاهز، يتحط على السوبرفيشال لاير، يعزل سطح الكومبوزيت على عن الاكسجين، يحصل له كيورنج بالتالي اذا كان كيميكال او باللايت. كالعاده ده الرابط بتاع القناه بتاعتي، من فضلكم اعملوا له نسخ ولصق على اليوتيوب، هتظهر لكم القناه بتاعتي عليها 52 فيديو سابق، وده الفيديو رقم 53. اتفرجوا عليهم، هيفيدوكم عمليا وعلميا وفي الدراسات العليا وفي الطلبه اندر جراديوت وبوست جراديوت، حتى الترقيات المدرسين والاساتذه المساعدين الى درجات العليا. الفيديوهات بتاعتي الحمد لله فيها يعني شغل اكاديمي، مش حكاوي اهاوي، لا ده حاجات ايفيدنس بيست. من فضلكم بقى اعملوا سبسكرايب ولايك وشير لو عجبكم فيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.